انا بجري ايه ده؟ تقول انا عايزه ابقى جدع زي ابويا وعايزه. طيب حد يبقى عنده الراجل الجميل المحبوب اللي كان متعارف عليه بخفه الدم وطيبه القلب، يعني الصغير قبل الكبير، عارف اسم شعبان انت عبد العزيز. حضرتك بتردي، انت بتردي على الكلام لوحدك، اما اكون انا ابن الشخصيه اللي انت بتوصفيها دي، ازاي هجري ورا ترند بتاع لا انا بقول محمد؟ لك الناس بتقول كذا، رد بقى على الناس. الناس بتقول دي، الناس تقول اللي بتقوله، بس انا طبعا مش بقول لك الناس تقول، انا كده كده الجمهور فوق دماغي، بس مش كل الناس عارفه ان انا كنت داخل لمحمد عادل عشان اساعده لله، اقف تمام جنبه لله. تمام ليه؟ لان انا ابن الراجل الجدع اللي بيقف مع الناس كلها كده. تمام انا دخلت عند محمد عادل ده عشان، او حد جابه لي عشان اقف جنبه، عشان اقف جنبه اشوف له طريق، يعني ايه، اخترع له اي اختراع لاكل العيش. صعب عليك ليه؟ ايه اللي سيب، خلاه يصعب عليك؟ لقيت الدنيا كلها عماله تحط عليه، بقيت عمال اقول سبحان الله، ما هو ممكن يكون ربنا مشاور عليه ان هو يبقى حاجه مع في الوسط بتاعنا ده. انا ممكن اخترع له حكايه الغنى دي يمكن ينفع فيها، او التمثيل، يعني اي حاجه يعيش بيها وياكل بيها عيش. قلت لو انا ما قدرتش اخليه يعرف يغني، ممكن نشوف حد يخليه يمثل او يعمل اي حاجه وخلاص، بدل هو الشعر، هو الشعر شهره، مش محتاج بعد كده حاجه غير ان هو يشتغل بقى، هو كده مشهور وخلاص، مفيش حاجه بيعملها، فاهم قصدي؟ يعني هو مشهور من غير ما يعمل حاجه، مفيش حاجه بيعملها، هيبقى هيفضل طول عمره محمد عامل النظافه وخلاص، ولا يشتغل في حاجه؟ فانا قلت اقف جنبه لله والله العظيم اشوف له اي. المهم عملت الموضوع بتاع ان انا اجيبه يعني حاول يغني، حاولت باي طريق بجميع الطرق، ما مش نافع في الغنى خالص. طب اسألك.